باش نعرفوا راه حوليه. بقرون وانت مالك طالياني. انت شنو كدير هنا؟ خويا كنبيع القنب، شريت 6 كيلو ما بعت حتى قنب. اوطيل ديال الحولي ياك؟ اه خويا، اوطي سويس. مزيان، تاكل وكل الخروف احسن من ولادك. لا، بحال بحال كاع ولا. قال كذا. عندك القهوه. لا شتاج. اعطيني 26 فرد كوت بي، مالو ليا؟ ها الفلوس، ها الفلوس، 26 جمله. 23. 23 ضد عيد الاضحى ما يكونش على هذا الشيء ديال غلاء الاسعار. انت واش مع او ضد؟ سميتو؟ فريد. فريد، مزيان، وعارف راه سميتو فريد. والله اعلم. علاش 50؟ عزيزة عليا، جايبها من الدار وقال لي يماني الدار ما تبيعهاش، وانا جاي معمر بها السوق وغادي نردها. سميتها هي؟ ها؟ سميتها؟ معزه. والله ما بعتي معاهم هنا، قلت لك الطباصل ديال الطوس اللي شريتي الحولي بالله. 16000 درهم. 1.5 مليون و120 الف. مالو هذا؟ عايش بالبسطيلات، يدير ال goûter بال pistache واللوز، ولا غادي يلعب لنا مع الريال مدريد؟